हमारा तो बच्चा बच्चा मुफ्ती है, अभी पढ़ेगा बाद में। في المدينة في عهد التابعين إذا سئلوا عن الطلاق لم يكن يجيب في المدينة كلها إلا سعيد ابن المسيب. مدينة حاضرة العلم لا يفتي إلا رجل. اسأل الآن طلاب الشريعة كلهم مستعد يفتيك وأنت جالس، وهو يشرب ماء باردا، بل ربما شرب الماء أسهل عليه من فتوى في الطلاق، والطلاق يتعلق ببيت، فكيف إذا كان متعلق بقضايا الأمة العظيمة؟ بعض الناس يأتي بأمور غريبة، بأمور مهلكة للحرث والنسل والدماء، يأتيك بأشياء فيها قتل واستباحة أموال وأعراض وتكفير للمسلمين، لأنه جلس هو واثنين من زملائه في غرفة مغلقة وتكلم في شرع الله، وعنت في أذهانهم فكرة تحكم على الناس بالكفر والخروج من الدين واستباحة الأموال والخروج على الدين.